لاباس عليكم j'espère que vous allez bien كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوني dans cette nouvelle vidéo. Alors la vidéo ديال اليوم concernant deuxième année bac et concernant l'œuvre ou bien le conte philosophique Candide ou l'optimisme. Aujourd'hui on va voir l'objectif dans lequel Candide Voltaire pardon écrit Candide. يعني شنو هو l'objectif ديالو شنو هو الهدف ديال فولتير من خلال هذه الكتابه ديالو لهذاك لو كونت فيلوسوفيك ديال كانديد. شنو هما الاسباب اللي خلاو فولتير يكتب كانديد؟ هادشي اللي غادي نشوفو انصامبل ان شاء الله. انا كاتبه لكم هنا لوبجيكتيف في واحد الباراغراف اللي تقدروا بيان سور ديروا ليها سكرين شوت وتاخذوا منها لي زيدي اولا تاخذوها كامله وغادي نقراها لكم ونشرحها لكم كلمه بكلمه. Alors, l'objectif de Voltaire d'écrire Candide. L'un des objectifs de Candide, ou l'optimisme, conte philosophique de Voltaire 1759, est la critique de l'optimisme de Leibniz, qui affirme que notre monde est le meilleur des mondes possibles. Pour dénoncer cette conception, Voltaire mélange des rencontres et des voyages à son héros, qui va du paradis illusoire, du château de Tandertantor, passant par les pays d'Eldorado, où il va découvrir que le bonheur de l'homme est aussi à construire. Il doit aussi améliorer ses conditions et ne pas considérer comme vivant déjà dans le meilleur des mondes possibles. Alors, نشرحوها كلمة بكلمة بالعربية باش هكذا كلشي يفهم. قالك l'un des objectifs واحد من بين الأسباب اللي خلى ديال كونديد l'un des objectifs يعني واحد من الأسباب ديال كونديد و l'optimisme كونت فيلوزوفيك حيت هو كونت فيلوزوفيك النوعيه ديالو زعما ديال فولتير اللي مكتوب في 1759 هادشي كامل غير دي انفورماسيون على لو كونت اي لا كريتيك. هذا هو لو بروميير او بيان لان دي اوبجيكتيف. هذا هو لوبجيكتيف الاولاني اللي هو لا كريتيك. لا كريتيك ديال النقد ديال لوبتيميزم دو ليبنيز، التفاؤل ديال ليبنيز. وليبنيز ديجا هضرت لكم عليه في لا ديرنيير فيديو ديال لو كونتكست هيستوريك. ديجا درت لكم كونتكست هيستوريك ودرت لكم كذلك واحد الباراغراف تحت منها وقلت لكم فيه انه ليبنيزيان لوبتيميزم ليبنيزيان، وشرحت لكم ان ليبنيزيان جايه من ليبنيز هو واحد الشخص سميتو ليبنيز. هذا اسم ديال واحد الانسان اللي هو فيلسوف وعنده واحد المعتقد كيقول انه كيخصنا متفائل بزاف وهذا فولتير جا في العكس ديال هذاك الافكار ديال ليبنيز. سي بور سا كتب كونديد و حاول انه يخلق شي احداث في وسط القصه اللي من خلالهم كيبين لهذاك الانسان ولا هذاك الشخص اللي سميتو ليبنيز انه دوك المعتقدات والافكار ديالو اللي كيحاول ينشرهم في المجتمع راهم خاطئين تماما من خلال بعض المواقف او بعض الاحداث اللي كاينين في لو كونت نفسه. الوغ هو قال لك هنا هذا لوبجيكتيف الاولاني ديال فولتير هو انه يكريتيك، انه ينقد هذاك التفاؤل اولا هذاك الفكر المتفائل بزاف ديال ليبنيز ديال هذا الشخص هذا كي افيرم لينا يعني كترجع لنا على ليبنيز que notre monde est le meilleur des mondes possibles. اللي كيقول لنا ولا اللي كيافيرمي ولا اللي كيثبت لنا انه لو موند ديالنا هو احسن عالم وكلشي فيه هو هذاك سواء كان غادي في المزيان او في الخايب. دائما الاعتقاد ديالو انه اي حاجه كتوقع لك راه مزيانه. سي بور سا غادي نشوفوا ان بونغلوس كيوقعوا ليه بزاف ديال الحوايج خايبين وكيعتقد انه مزيان كيبقى دائما متفائل، يعني لدرجه انه كطار ليه عينو كتحيد ليه رجلو ولا ما يدو بزاف الحوادث كيوقعوا ليه ومع ذلك كيبقى متفائل. يعني هذه وحده من بين الحوايج اللي كاينين عند ليبنيز في الاعتقاد ديالو ولا في الفلسفه التفاؤليه ديالو. قال لك اللي كتافيرمي باللي لو موند ديالنا اي لو ميور دي موند بوسيبل بور دينونسي. هذا كترجع على فولتير بور دينونسي سيت كونسيبسيون، يعني باش انه يلغي لنا دينونسي ضد ديال انونسي، باش انه يلغي لنا هذه الفكره هذه لا كونسيبسيون ديال ليبنيز. فولتير ميناج دي رونكونتر اي دي فواياج يخلق قلت لكم دوك بعض الاحداث وسط لو كونت دي رونكونتر يعني هذا شنو هما رونكونتر بالعربيه؟ رونكونتر هي هذا
فاش كنتلاقاو مع شي واحد كنتلاقاو المهم دي رونكونتر اي دي فواياج يعني سفريات à 100 euros اللي هو كونديد qui va du paradis illusoire اللي غادي يخرج من لو بارادي اللي ديالو اللي هو لو شاطو ديال تاندر تنطروح دو بارادي illusoire دو شاطو دو تاندر تنطروح حيت بلو كيكون عايش في القصر ما به ما عليه passant par les pays d'Eldorado مرورا ببلد l'Eldorado. هاد البلد هذا غادي نشوفوه ان شاء الله في لي شابيتر مني نديطايي معكم لي شابيتر غادي نهضروا على كاع المسيره ديالو اللي يعني كاع المدن اللي كيدوز منهم في ديك المسيره اولا داك السفر ديالو كامل. في الاول كيكون في تاندر تنطروح كيدوز بزاف البلدان وكيدوز كذلك من هاد البلد اللي سميتو l'Eldorado او اللي فيه il va découvrir que le bonheur de l'homme est aussi à construire. اللي هنا فاش يكتشف لينا كونديد انه السعاده ديال الانسان كذا ماشي غير اننا كنلقاوها سي اوسي ا كونستروير يعني خصنا حنا نبحثوا عليها وان حنا نقلبوا عليها ونلقاوها ماشي خصنا نبقاو جالسين حتى تجي عندنا. il doit aussi améliorer ses conditions et ne pas considérer comme vivant déjà dans le meilleur des mondes possibles. وكيخص الانسان كذلك يحسن من لي كونديسيون ديالو من شنو هما لي كونديسيون المهم يحسن من شنو هما لي كونديسيون الظروف يحسن من الظروف ديالو باش انه يتكونسيديرا كوم اتر فيفون باش انه يكون معترف به انه انسان عايش مزيان ماشي غير دائما في لي ميور دي موند بوسيبل. يعني انسان كيخصو دائما يبحث على الحاجه اللي غادي تخليه يكون سعيد ماشي تسنى السعاده هي اللي تجي عنده كيف ما كيقول لي بنيت اولا كيف ما كيقول انه حنايا دائما عايشين في لو ميور دي موند بوسيبل. نو كاينين دي وي ديبا كاينين حوايج مزيانين وكاينين حوايج خايبين. هذه فلسفه فقط ديال لي بنيت انا غير كنقول هادشي اللي كاين. هذا هو لوبجيكتيف الاولاني اللي طرحت عليكم كوم كوا اون كيسيون شنو هو لوبجيكتيف ديال فولتير انه يكتب هذاك لو كونت. اول حاجه غتقولوا انه كيكريتيكي لوبتيميزم ديال ليبنيز. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الفيديو. جيسبر يكون شرح واضح تكون ليدي وصلت لكم. شنو اخر خليو لي سيجستيون ديالكم في لي كومونتير بيان سور. شنو بغيتو تشوفوا معايا. ديجا تلقيت بزاف ديال لي ميساج على لي شابيتر خدم معكم لي شابيتر ان شاء الله غادي نبداهم. غير نكمل معكم كلكو فيديو على جينيرالمون المعلومات الخاصه على كونديد ومن بعد ان شاء الله ندوزو لي شابيتر حيت لي شابيتر كثار كيف ما كتعرفوا كاين 30 شابيتر وكل واحد غير خصني نخدموا معكم بالديتاي. واخا هما كاينين دي شابيتر اللي زعما قلالين ما فيهمش بزاف ديال المعلومات مي غادي نشوف واش نجمع لكم لي شابيتر بخمسة اولا ندير لكم كل فيديو فيه شابيتر واحد كيف ما كنت درت العام الفايت. المهم هادشي غادي نتناقشوا فيه ان شاء الله من بعد. تقدروا كذلك تخليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير. وهادشي اللي كاين تابوناو الا كنتو مازال جداد وخليو لي ان لايك بيان سور لا عجبتكم الفيديو بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وتهلاو في راسكم حتى لنوتر فيديو ان شاء الله. بسلامه.